فيلم سنت اوف وومن اغلب الناس تعرفه بانه الفيلم اللي اخيرا فاز فيه الباتشينو بالاوسكار، لكن هو في الحقيقة واحد من اجمل الافلام الكلاسيكية ومن الافلام المفضلة عندي. حنتكلم بدون حرق ونشرح ليش لازم تشوف هذا الفيلم وايش اللي خلاه مميز، وكل هذا الكلام حيكون بدون حرق للاحداث الكبيرة. فيلم يحكي قصة طالب اسمه تشارلي من طبقة فقيرة عنده منحة في مدرسة أغنياء، وتصير له مشكلة ممكن تكون السبب في نهاية مستقبله. من الجهة الأخرى قصة جندي سابق عجوز وأعمى وسواد العالم كله في قلبه اسمه فرانك. المهم في إجازة نهاية الأسبوع يأخذ تشارلي وظيفة أنه ينتبه على فرانك لمدة 3 أيام، لكن اللي ما كان بالحسبان أنه فرانك قرر يروح نيويورك يقضي الويكند، وقرر ياخذ تشارلي معاه والأحداث تبدأ من هناك. خلال الطرح القصصي نتعرف على فرانك وسبب سواد حياته، نتعرف على تشارلي المراهق البريء اللي مستقبله في خطر. الثنائي الغير مرح هذا كيف راح يكون تأثيرهم على بعض، وإيش خطة فرانك الحقيقية في نيويورك، هذا اللي راح نشوفه. من أجمل ما في الفيلم إنه ما في أي تعقيد في طرح القصة، لا في رمزيات ولا أي شيء تحتاج شرح، تفهم الفيلم بالكامل بكل بساطة وسلاسة. لكن هذه البساطة ما أثرت على السيناريو والحوار بنفس الطريقة، بل بالعكس الحوار كان من أعمق وأجمل ما ترى على الشاشة. الحوارات بدون فلسفة زايدة، لكن حوارات مؤثرة على المشاهد زي ما كانت مؤثرة على الشخصيات، وتقدر تقول إنه كثير منها كان حكم بكل بساطة، بس في نفس الوقت عبارة عن حوارات واقعية في مضمون الشخصيات، مو حوارات سينمائية بعيدة عن واقع الحياة. الكتابة في الفيلم كانت درس في القيم والمبادئ والأخلاقيات، وإيش الأساس اللي المجتمع قاعد يربي فيه رجال ونساء المستقبل. طرح الفيلم كان متناغم ما بين لحظات صعبة ولحظات سوداوية، وكمان في نفس الوقت لحظات جميلة تذكرك بجمال الحياة. هذا التناغم خلى الفيلم ما يمل في طرحه، وفي نفس الوقت ما انت عارف ايش نوع المشاعر اللي راح تحسها في المشهد الجاي. من أجمل ما في الفيلم هو الإخراج البدائي البسيط، ما في زوايا محنكة وأبعاد تصويرية فذة. زوايا الكاميرا كانت بكل بساطة تركز على الشخصيات أو تركيز على الموقع نفسه. زي في بداية الفيلم الكاميرا كانت ثابتة وأعطتنا صورة للمدرسة بدون حياة، لكن في ثواني مع خروج الطلاب تحس الحياة دبت فيك أنت كمشاهد، وأنت بتشوف التحرك السريع للطلاب والسعادة بنهاية اليوم المدرسي. لما يتطلب الأمر أنك تركز على المشاعر، الكاميرا تلتقط وجه الشخصية بدون هزهزة ما لها فايدة، ولكن مثبتة على الوجه. تشوف أنت كمشاهد كل رمش وكل نظرة وكل حركة تعبر عن حالة الشخصية. وهنا نجي للتمثيل. طبعا ممثل تشارلي كريس أودونيل كان ممكن يكون له مستقبل رائع، زي ما شفنا بتمثيله في هذا الفيلم وأفلامه الأخرى اللي في التسعينات. يعني تخيل إنه ليوناردو دي كابريو أدى دور تجريبي لهذا الفيلم، لكن المخرج شاف كريس أنسب لهذا الدور. وفعلا تشارلي شخصية متقنة من جميع النواحي. لما يكون مرتبك أنت ترتبك معه، لما يفرح أنت تفرح معاه. إعطائه للمشاعر كان له أثر كبير عليك أنت كمشاهد، وأتقن الدور تماما، خاصة قدام عملاق السينما الباتشينو. نجي لالباتشينو. أول شيء رفض الدور لأنه ما عجبه، لكن مدير أعماله أقنعه ياخذه، وكويس أنه سمع كلامه لأنها كانت الأوسكار الوحيدة اللي فازها بحياته، وكان يستحقها بكل جدارة حتى قدام دينزل واشنطن في مالكوم إكس. طبعا أداء دور شخص أعمى وبغيض ما هو شيء سهل، لكن مستحيل كل الاستحالة أنك تقول ولو للحظة أنه هذا الشخص مو أعمى وقاعد يمثل. يعني تخيل الفيلم كله عينه ما كانت ترمش أبدا، إلا المشاهد اللي فيها مشاعر حقيقية طالعة منه. ومع حب الباتشينو، لكن يضايقني في كثير من أفلامه صراخه اللي ما له مكان، لكن في هذا الفيلم مع الشخصيات ومع الأحداث كل صرخة تهز بدنك وممكن تقوم تعطي الشاشة سلام من شدتها. غير البطلين الطاقم كله كان في محله، ما بين ممثل مدير المدرسة جيمس ريبهورن اللي مع الأسف تهمس قدام الباتشينو، لكن في الحقيقة كان تمثيله متعة بصرية. المدير الصارم الحازم اللي حاسس انه ما حد قاعد يحترمه. وايضا الاوسكاري فيليب سيمور هوفمان اللي كان بيحاول يقنع الجميع انه عنده شخصية قوية، لكن هو كان في الحقيقة غير ذلك، وورانا هذا الجانبين بشكل كامل في الفيلم. الموسيقى كان استخدامها ممتاز ما بين الموسيقى اللي نسمعها في الافلام العائلية لما تكون المشاهد متعلقة بتشارلي أو في المدرسة، ما بين الموسيقى اللي تستخدم خلفية كأنها خلفية موسيقى الجيش لما تكون مشاهد مواجهة لها علاقة بالعقيد السابق فرانك. في نهاية الكلام المخرج مارتن بريس خلط جميع العناصر بشكل شبه متكامل، أنتج لنا أحد أجمل أفلام السينما، وفيلم عن نفسي شفته أكثر من 10 مرات.
سنت اوف وومن يستحق العلامة الكاملة وبكل جدارة. إذا شفتوا الفيلم أعطونا في التعليقات هل تتفقوا وتختلفوا معه. إذا ما شفتوه الآن صار متوفر وبشكل رسمي عندنا في المنطقة، فروحوا شوفوه، أنصحكم تشوفوه وأعطونا رأيكم بعد ما تشوفوه في التعليقات. إن شاء الله تكونوا استمتعتوا معنا اليوم. لا تنسوا تسووا لايك وسبسكرايب وشير. نشوفكم إن شاء الله في فيديو ثاني على ألف خير.